السلام عليكم، شلون الشباب؟ شخباركم؟ اموركم؟ اليوم راح اكون وياكم باول فيديو نزله بهاي القناة، وحبيت افيدكم من المستوى اللي وصلت له باللعبة، وبعد فترة طويلة من القعدة بالتدريب واللعب والموت والخسارة. المهم ما طول عليكم، انا اليوم اريد اشرح لكم شغلة باقي الناس شرحتها قليل، واتوقع الفيديوهات اللي باليوتيوب شارحيها كلش قليل، فحبيت افيدكم بيها. انه سحبات، شلون اسوي سحباتي قوية، شلون العب سحبات. اول شي شوف، راح اعطيكم اقوى تدريب للسحبات، يفيدك شلون ما كان، راح يفيدك بيوم، لان السحبات شي مهم باللعبة. تجيب هاي السيارة وترجع هذا اللي ورا، هاي السحبة اليسار اللي هي اقوى سحبة باللعبة، وتجي اقل شي تسوي لك 25 مرة، 30 مرة اقل شي، هاي بالقليل. ونفس الحال بهاي السيارة، وتجيب هنا المجسمات على الجهة اليمين. بهاي الشغلة اضمن لك انه راح تصير سحباتك قوية، يتغير لعبك 180 درجة. اذا لقيت تفاعل بأول فيديو نشره على القناة، راح انزل لكم فيديوهات كلش حلوة، فيديوهات على الدوج وزر الحركة. واذا تلاحظون شوفوا زر الحركة، وهاي راح ارجع اخذكم. اللي عجب الفيديو واللي يحس انه راح يستفاد من هذا الفيديو واللي يجرب التدريب هذا وما يلاحظ فرق على اللعبة، يجي يحط ديسلايك ويعاتبني على الفيديو. تحياتي للجميع وحبي واحترامي لكل واحد يشاهد الفيديو، واحبكم.